الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم عندنا نديرو لاباط فيتي. كيلو فرينه، عندنا الملح وعندنا الزيت وعندنا الماء باش نرماسيو لاباط. دوك نبداو بسم الله. هكذا عندنا هنا قلنا كيلو فرينه، في كيلو توجور نديرو 10 غرام تاع الملح، يعني قسنا هكذايا. بسم الله. هكذايا عندنا الزيت، كاين اللي كيل بالفنجان تاع لاتاي، باسكو في كيلو ديرو فنجان تاع لاتاي. صافي. بسم الله. هكذا با بلوس. وبيان سور ندخلو فيها الماء. بسم الله. بيان سور الفارينه تاعنا مصيره. بسم الله، غير بالعقل برك ديرو. هاد لاباط فيتي نقدروا نخدمو كلش بيها، نخدمو سكري، نخدمو سالي، يعني ميم لي فون دو طارت نقدروا نخدمو بيهم كيما ليكيش. يسوفي برك نعرفو كيفاش نخدموها. بيان سور جو مادريس بوكو على اللي البنات اللي راهم يتعلموا. هكذا بالعقل. وكي تشمخوها متشمخوهاش ناشفه، باسكو كي تشمخوها ناشفه كي تبداو تدخلوا فيها الزبده تاع الفيتاج تولي تحكم روحها بزاف. صافي تزيد تعصص روحها مع الزبده. وبيان سور كل فارينه كيفاش، كاين فارينه اللي تشرب وكاين فارينه اللي ما تشربش. وكي تشوفوها سوا ديزون يعني مشمخه زياده ولا ما تخافوش، باسكو مع الخدمه مع الزبده مع الفارينه اللي راكم ديروها لها كي تفرشوا تولي تشد روحها، تبان لكم هكذا الي بات كولونت. هايله هكذا شوفوا شفتوها. دونك هي غير تريح، باسكو جامي كي تخدموا هكذا لاباط فيتي ولا ما تخدموهاش سور بلاص، لازم تخلوها تريح باش ما تجيكمش واعره في الخدمه تاعها. شويه برك بالسما لموها كامل، خلوها تريح لو طون يوجدوا المرقارين تاعنا تاع الفيطاج اللي نخدموا بها. هايلك شوفوا زبده تاع الفيطاج تاعنا باش نخدموها. ها شوفوا، بيان سور تكون لا تمبيراتور امبيون تاع الكوزينه باش تقدروا تخدموها. هايلك شوفوا. باش نديروها ان بتي كاري ولا ان بتي ريكتانغ باش نقدروا نحطوها في لاباط بلا ما تقطع لنا لاباط تاعنا. علاش نخدموها هكذايا بين يدينا؟ باش ما تكونش ناشفه، بعد كي نحطوها فوق لاباط تقطع لنا لاباط. شوفوا هكذا. شوف هكذا نديرو هكذا. شوفوا نديرو هكذا. شوف هكذا باش تجينا كاع كيف هكذا. هكذا نخدمو الكاري تاعنا تاع الزبده. هكذا هايلك. دوك نحلو لاباط تاعنا وندخلوه فيها. كي تكونوا حابين ديروا لاباط فيتي سكري، نديروا لو بارفان تاع لا فاني ولا اي البارفان اللي تحبوه. شويه برك غير باش دير لنا البنه تاع لا فاني في لاباط كي ناكلو لاباط فيتي. هكذا نعاودو ندخلوها بيان كوم يلفو. شوفوا شفتوا لاباط تاع قبيله اون ديري با هي. شوف شفتوا كيش تلمت. علاش قلت لكم كي ديروها شويه كولون ما تخافوش، باسكو تعاود تحكم روحها. دوك نبداو ندخلو لها الزبده تاعنا. نديرو هكذا هكذا غير بالعقل. وكي تكون زمان الصيف كي تخدموا الفيطاج تاعكم اشاك فوا ديروا لي تور دخلوا لاباط تاعكم الفريجيدير. كي يكون هكذا زمان الشتا نورمال ميم ولا خليتوها برا الفريجيدير سي با ميشون. شوف نحطوها هنا. هايلك نحطو هكذا هكذا نديرو هنا هكذا.
شوف شفتو كي تبداو ديروا هكذا ولا شفتوها بلي اي تولي حبسوا خليوها تروبوزي. نخدموا هكذا. شوفوا علاش نخدموا هكذا؟ باش نمشوا هذيك الزبده كامل داخل لاباط هكذا. نروحوا غير بالعقل برك هكذا. بيان سور لي تور تاع الفيطاج هنا مازال ما بديناش نحسبوا. هاك شوفوا هكذا توجور نشوفوا. والفارينه كي تقعد توجور نمسحوها هايلك هكذا. هنا خلوها تريح شويه باسكو بزاف خدمت باش ما تجيناش واعره. هايلك خليناها ريحت. شوفوا دوك نبداو نخدموا باش نحسبوا لي تور تاعنا. بسم الله. شوفوا هكذا نروحو غير بالعقل. بون ندورها هكذا شويه تما نقدر نعرضها. شفتو كي ريحت كيفاش راهي تمحل بالخف. نعاود نردها بلاصتها باش تجيني سهله ما تتلفليش في الحساب هكذا. نعاود نردها باش تجيني سهله. شوفوا نعاود نردها بلاصتها. شوفوا دوك هنا كي نطويوها نبداو نحسبوا لي تور تاعها. بسم الله. هنا واش نديرو دو بريفيرونس سورتو كي يكون ميلفاي نديرو دوبلو تور. سي كوا دوبلو تور؟ نديرو هكذا هكذا. شوفوا نديرو هكذا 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 نطويوها خليوها تريح ونعاودو نوليو ليها. كي تحبوا زعما تخافوا تنساو صافي دير شحال راكو دايرين لي تور ديروا هكذا بصبعكم هكذا باش تشفاو باللي درتو تور الاولاني بصح شوفوا بلي راكو درتو دوبلو تور. هايلك خليناها تريحت. شوفوها دوك نزيدو لو دوزيام دوبلو تور. بسم الله. بيان سور توجور فارينه من تحت باش ما تلصقناش كي نخدموها هكذا. شوفوا شفتو كي ريحت كيفاش تجي سهله الخدمه هكذا. شوف ها هكذا. شوف هكذا باش تجيني عريضه هكذا نعرضها هكذا. شوف هكذا. بيان سور ناسيوريو بلي مكاش فارينه هايلك. دوك نزيدو لو دوزيام دوبلو تور هايلك. شوفوا توجور الفارينه نمسحوها. كاين بيان سور لي بروفيسيونيل عندهم لا بروس هذيك سبيسيال اللي ينحو بها الفارينه هكذا. نزيدو نطويوها. شوفوا هنا كاينه نديرو الاخر لو سين سي لو دوزيام دوبلو تور هكذا باش ميم نروحو نخدمو شغل وندورو ونولو ما نقولوش يا شحال درنا لها وين رانا لاحقين. هايلك ريحت. دوك نديرو لها لا تروزيام دوبلو تور هكذا هكذا باش تجينا سهله نقدروا نخدمو الاز هكذا. بسم الله. شوفوا كي ريحت كيفاش تجينا سهله هكذا. نعاودو نردوها لا بوزيسيون تاعها هكذا. شوفوا الزبده كيفاش دخلت كامل داخل لاباط. شوفوها شفتوها
لاباط كامله راهي الصفراء. علاش؟ باسكو دخلت مليح داخل العجينه. ها شفتوها؟ علاش قلت لكم تخدموا غير بالعقل باش تيفيتيو لاباط تاعكم كيما نقولك ما تريسيلكمش الفيطاج. كاين بزاف اللي يخدموا يقولك الفيطاج تاعي ما طلعليش. علاه؟ باسكو يحرق لها كيكون يخدم، يحرق لها الفيطاج تاعها. ها هكذا هايلك، هاوليك troisième دبل سوغ. بسم الله. فوالا هكذا. دوك كي نخلوها كي تروبوزي تخدموا كيما تحبوا. هاي لاباط تاعنا ريحت. دوك رايحين نفورميوها. حنايا رايحين نديرو ميلفاي، صافي دير نقطعو سي دي كاري ولا دي ريكتون. هكذا هكذا نخدمو. فهمتي؟ باش نديرو الميلفاي ما نسحقوش. هذه البال نقول لكم بلي كي تخدموا لاباط فيتي بور لي ميلفاي دو بريفيرونس تخدموهم لا في باش غدوه من داك تمونطيوها. هذه وحده. دوزيام دي شوز، ولا كان حبيتو تخدموها لو جور ميم، الوغ كي تروحو طيبوها فوق لاباط تحطو السنيوه. الوغ تحطو سنيوه، تحطو لاباط تاعكم في سنيوه، تقبوها وتزيدو تحطو عليها سنيوه. علاش؟ باش ما تطلع لكمش بزاف وما تكونش منفخه مليح. هكذا بيان سور تحبوا تطلع لكم الفيطاج توجور لي بور نقطعوهم. توجور واش قلنا في لاباط فيتي نديرو شويه ما. سنيوه كيفاش تجينا لاباط، صافي دير هكذا نقسموها منا. فوالا هكذا هكذا طوها. بسم الله هكذا. هايلك نديروها في الفوق. السلام عليكم. لاباط فيتي تاعنا طابت. هايلك بيان سور ايغاليزيناها كامل، نحينا كامل هادوك لي شوت باش يجو كاع كيف كيف. هايلك لا كريم باتيسير تاعنا بيان سور نوجدوها تكون بارده باش نقدروا نخدموا اليز. ولا كريم باتيسير درت لكم لا فيديو تاعها، يعني اللي يحب يشوفها باش يعرف كيفاش المقادير تاعها كيفاش تخدم. هايلك بسم الله. ودوك نبداو نمونطيو الميلفاي تاعنا. بسم الله نخدمو هكذا. دو بريفيرونس تخدمو بلا بوشادو باش تجيكم خدمه نقيه، يعني ما تقعدوش تعافروا مع لا كريم. هايلك درنا لا كريم باتيسير. دوك نحطو، تقدروا تحطو هكذا كيما تقدروا تحطو هكذا، سي لا ميم شوز. هايلك هكذا تكملوا كامل الديكوراسيون تاعنا. هايلك لا ديرنيير نحطوها هكذايا. شوفوا نجيبو الفوندون بيان سور لازم نيطوايو كامل هكذا. شوفوا هاوليك اونكا ما عندكمش الشوكولا باش ديروا الديكوراسيون تاع الميلفاي، نقدروا شويه كاكاو مع شويه زيت. هاوليك بسم الله خلطوهم هكذا بالعقل برك. هايلك جاتني شويه جاريه، نزيد لها شويه بودر كاكاو
بيان سور كاكاو مر ماشي شوكولا، بودر دو شوكولا. هايلك شوفوا كيش جاتنا. ها هي يعني سي كيما نقول لك سي هو شوا، كل واحد والشوا تاعو، باش ما تكونش هكذاك سامطه ما عندها حتى بنه ولا، حنا نديروا لها لو غو تاع لو بخالان. راكم تعرفوا بلي لو بخالان مع الشوكولا يجي بنين. نمدو يعني بنه هذاك الشوكولا اللي نديكوريو بها. هايلك داب بيان سور نعاودو نخدمو بالمغاوله باش يمشينا، سينو يبس. شوفوا هكذا نخدمو بالكوردون هكذا. شوفوا لا ديكوراسيون هكذا. ها شوفوا الملفي تاعنا ديكوريناه، هاوليك نشف صافي دير. دوك نقدروا نقسموه بسم الله. هايلك هكذا. هاو الملفي تاعنا مور ما وجد خليناه برد وقسمناه، ونتمنى تجربوا لا غوسيت وتنجحوا فيها وبصحتكم.